السلام عليكم. مساء الخير. انا كنت ناعس مريض وفقت دابا، وفقت باش نهضر معاكم وباش نقول لكم بان فيقني ولدي خبرني بواحد الخبر خايب بزاف. فيقني وقال لي ودي راه بابا هاد الحلقه اللي دوزتو اليوم ديال ولد المضاربي اللي درتي اليوم فيه واحد الخطا فادح. هاد الخطا انه قلت شي كلام. اولا هاد الحلقه هادي داز عليها واحد 10 سنين، داز عليها هاد الحلقه اللي قلت اليوم 10 سنوات تقريبا. انا نسيتها والله الا نسيت هذيك الجريمه، نسيتها وخدمت فيها ونسيتها. ولكن اللي فكرني فيها هو واحد صاحبي عميد الشرطه اللي سميتو دريس المليكي، الله يشافيه، راه مريض حتى هو بحالي. فكرني فيها وصردها لي تماما كيما خدمناها. وانا في هذا النهار هادي راه سبقت قلتها، خدمت 2 حلقات متابعين، وخدمت واحد البونيس اللي غيدار نهار الحد باش تريح شويه، قلت نعطيه شويه د لاطاك باش تريح. ولكن لما كنت نصد هاد الحلقه هادي انا كتمولي وسلام واش في الدنيا خاويه تما على كوفيد. وانا غلطت وقلت تعرفوا دابا هاد الحلقه وقعت وكوفيد والحوانت سادين في كوفيد وكذا وكذا، وغلطت. ما كانش من الطاقم اللي نبهني ولا كذا كذا الا واحد ولد كان جالس حتى كملت الحلقه قال لي ودي راك غلطتي في هاد القضيه، راك دخلتي كوفيد في الحلقه، وداز 10 سنين ما كان لا كوفيد لا والو، غلطتي ودخلتي هادشي. وقلت لذاك السيد اللي مكلب التصوير، قلت له يا ودي شوف راه وقع مشكل، واش سمعتو ولا ما سمعتوش؟ نتوما حتى واحد فيكم ما تيعاوني والو، غير مجمعين تما واحد العدد ديال الناس في هاد الحدث 24. ما عرفتش انا النهار ولا العشيه الموظفين كاملين كاينين او جوج الناس. دابا لقيت فيها تقريبا واحد 34 قال لك ديال الناس، والله ما كنت عارف انا عندهم هاد الناس كاملين. قلت لهم حتى واحد فيكم ما نبهني. ووقفنا الحلقه وقال لي، قلت لذاك الكاميرامان عاود صلح هذا الشيء هذا، وقال لي واخا صلحته وصافي كلشي داز. مع ان هذا الكاميرامان دار بزاف الاغلاط، هو اللي كان تيدير المشاكل ديال الصوت، هو اللي كان تيدير المشاكل ديال الاناره. وما عرفتو انا منين جاب واحد السيفي عطاه لهم وخدموه وجراو على واحد خينا كان بروفيسيونيل، ما عمري لقيت معاه مشاكل. وهذا السيد ما عرفت واش جابوه ولا جابوه باش يحطمني وباش يخسرني، يمكن مدفوع من شي جهه الله اعلم. وقلت لي حيد هاد الكلمه هذه، قال لي واخا. في الاخر ما حيدهاش، ما حيدهاش وخرجها. الان انا غنتوقف، باقي شي حلقات غيدوزو ديالي ما كاين باس، ولكن غنتوقف من حدث 24 حتى نشوف مع هاد الاداره ديالهم مع المدير ديالهم، ونشوف واش غادي يحلوا هاد المشاكل الاداريه والتقنيه ولا ما غيحلوها شيء. الا ما كانش شي حل انا غنتوقف، والعقد اللي عندي بيني وبينهم غيتوقف، وانا عارف كيفاش غنوقفوا. كاين القانون وكاين كل شيء باش غنوقفوا. وانا خدمت ودرت مجهودي وضربت التماره حتى وصلوا للمليون، ولكن هاد الناس ما قدروني شيء وما عطاونيش الحق ديالي. وهاد الناس ما فهمتهم شيء انا باش يرتكبوا بهاد الاغلاط. وماشي غير الاغلاط، راكم شفتوا الاغلاط اللي عشنا فيها ديال الصوت الاناره، الصوت الاناره، الصوت الاناره. حتى تشوفوا على عينيكم على عينيكم على عينيكم. انا عييت. دابا انا نط من الفراش فيقني ولدي وانا مريض وناعس عيان. وغنقول لكم بانه الجمهور العزيز غتصبروا معايا، غنتوقف تندير حل مع هاد الناس، ما غنزيد شي تندير حل مع هاد الناس، حل نهائي. وداك السيد تحمل مسؤوليته، داك الكاميرا مان اللي ما قامش بالواجب ديالو. وشكرا جزيلا واستسمح.